قد ايه بنبقى فرحانين لو عندنا شجره في المنطقه، في البيت، في الحي، في اي حته، والشجره دي طلعت ثمره. قد ايه كل الدنيا بتبقى فرحانه. لو عندي ورده وفتحت، لو عندي زرعه وجبتها وطلعت، قد ايه ببقى فرحان. هو انتوا فاهمين ده بقى ان ده عادي؟ انت فاهم ان ده عادي؟ ده مش عادي. عشان الشجره دي تثمر وتطلع ثمار محتاجه ميه، ومحتاجه اهتمام، ومحتاجه تستحمل الناموس، وتستحمل الدبان، وتستحمل الحشرات اللي هتطلع في النجيله، ومحتاجه تستحمل حاجات كتيره قوي عشان الثمره تطلع. محتاج حاجات كتيره قوي تحصل عشان الورده تفتح. لو عندك برضو موظف، والموظف ده مش هيبقى شاطر، هو مش هتعينه ويبقى اشطر واحد، هو مش هتجيبه هيبقى اجمد واحد. لو انت هيرت شركه بتاعت ماركتينج، مش هتجيبها معاها العصايه السحريه تعمل كده فتخليك تجيب 100 مليون بدل مليون. مفيش. لازم انفستمنت جبار، لازم انفستمنت. وعارفين ايه اللي اكتر من الانفستمنت بقى والاهتمام والحب والمشاعر وكل حاجه؟ الصبر. لازم الصبر. لازم تستنى على البروجكت يشتغل، لازم تستنى على الشجره تطرح، لازم تستنى على البيزنس ينمو، لازم تستنى على الفكره تختمر زي ما بيقولوا، لازم تستنى على الموظف ياخد كل فرصه، لازم تستنى في كل حاجه ليها علاقه بالبيزنس واداره الاعمال. لازم تستنى. لازم. فاهم ميزه من مميزات البيزنس مان او الموظفين اللي بيجروا في شغلهم هي الصبر. هو يبقى عارف ان مفيش حاجه بتتعمل في يوم وليله. هو يبقى عارف ان هو مش هينام النهارده يصحى يلاقي اللامبورجيني قدام البيت. لو عجبك الكلام ده اعمل لي كومنتس هنا، هتلاقيني بطلع لك تاني كل يوم.